السلام عليكم mes chers amis، معكم محمد إبراهيم، واليوم ان شاء الله غادي نكملوا على السلسله ديال HTML5. كما قلت لكم بان هذه السلسله هذه دارت بور لي ديبيوتون HTML5 او الناس اللي بغاو يدخلوا ديفلوبمون ويب اون جينيرال. دونك الا كنتي من الناس اللي هما ديجا تيميتريزيو HTML5 وتيحسوا براسهم تيفهموه مزيان، دونك ما يصلحش لك هذا الفيديو او لا هذه السلسله هذه. باغ كونطخ الا كنتي باغي تراجع داكشي اللي كنتي تتعرف وترسخ داكشي اللي كان عندك، مرحبا بك معنا. وبيان سور الدعم ديالكم راه مهم بزاف، دعمونا بلايك وتابوناو في لاشين الا كنتو باقي ما تابونيتوش. دونك اول تاغ غادي نتعلموا ليه اليوم وهو ABR ابريفياسيون. دونك غادي نمشي للكود او لا باج HTML اللي كنا خدامين عليها. مثلا غادي نجي لهاد لو تكست وغادي نجينيري ان تاغ سميتو ABBR دو بي ار. اكوا سير هاد لو تاغ؟ كما قلت لكم ابريفياسيون. تصوروا معايا هنايا عندكم ان مو كتبتوه هو غام، وبغيتو اي واحد يحط لا سوري على غام يطلع ليه شنو المعنى ديال غام. دونك هنا في التايتل تنديروا المعنى ديالها. الوغ مثلا رويال اير ماروك، لاحظوا معايا الشكل ديالها تيكتبها او ابر كيز او لا او ماجيسكول، وتيدير لنا واحد سوليني من تحت بوينتي، ومنين تنحطوا لا سوري تعطينا هذاكشي اللي كاين عندنا في البروبريتي تايتل رويال اير ماروك. شحال من واحد هنا غادي يقول لي يمكن لينا مثلا نديرو غير سبان، وديك سبان نديرو فيها التايتل و سا مارش تري بيان. وي ايفيكتيفمون اي تاغ درتي ليه تقريبا تايتل غيبدا يطلع لك التايتل، ولكن هاد لي تاغ خاصكم تعرفوا بانهم تنديروهم على وديت لي موتور دو ريشيرش et aussi pour search engine optimization، باش لي موتور دو ريشيرش ان فوا غيلقى ابريفياسيون غادي ياخذوا en considération داك لو مو، غادي يعتبروا كوم ان مو امبورطون، ان مو سينيفيكاتيف، وغيبدا يطلع لك لاباج ديالك. باغ كونط ملي غادي دير نتا سبان ويفيكتيفمون تايتل هادي بالنسبه لليوتيليزاتور، ولكن بالنسبه للموتور دو ريشيرش سبان ما غياخداش en considération كوم لو كونتوني ديالها راه انتريسون. هادشي علاش خاصكم تعرفوا بحال هاد لي تاغ هادو. اوكي دونك كنرجعوا لاباج HTML ديالنا اللي خاصكم تعقلوا عليه. هو دابا مثلا هاد البي راه تنعتبروها كوم ان بلوك تاغ، باغ كونط ABR راه سي ان انلاين تاغ. علاش؟ لانه درناه وسط ان كونتوني، لو كونتوني ما خداش لا لين تو تونتي مزيان. دونك هادي دابا تنعتبروها كوم انلاين وهذا كوم بلوك. دونك دابا غادي نشوفوا لي ليست. نديرو ان كومونتير، تعقلوا كيفاش نديرو ان كومونتير. الوغ غادي ندير هنايا سوبيريور بوين ديكسكلاماسيون تيري دو 6، فوالا بالطريقه هادي. نكتب مثلا هنايا ليست يو ار اونغيستري. الوغ دابا شوفوا معايا كيفاش يمكن ليا نكتب اون ليست. اون ليست فيها جوج ديال لي تاغ. اول حاجه UL، ووسط هاد الUL غيخصني دي لي. Alors il suffit ندير هنايا لي ونكليكي على التابولاسيون، اوتوماتيكمون تيجينيري ليا لو تاغ UL وسطو لي. سوبوزون بغيت مثلا بليزيور لي، يعني بليزيور إليمون في لا ليست، دونك غادي ندير فوا وغادي نملتيبليي مثلا فوا 6 وغادي يجينيري ليا اون ليست اللي فيها 6 ديال لي زيليمون. الوغ غادي نخليو 4 ديال لي. الوغ مثلا هنا بغيت ندير لا ليست ديال لي فورماسيون، دونك غادي ندير لارافيل مثلا سيمفوني انجلر Vue.js اي اوتر رياكت اكسيتيرا. دونك حنا غادي نافيشيو غير هاد لا ليست هادي. شوفوا معايا كيفاش تتبان. غنديرو ريفريش والريزولتا ها هي غادي تبان عندي لتحت. فوالا دونك عندي لا ليست لارافيل سيمفوني انجلر Vue.js، ولاحظوا معايا هنايا تيكونوا عندي دي بوينتيي. الوغ سوبوزون بغيت نبدل انايا هاد لي بوينتي هادو، بغيت ندير مثلا دي نيميرو. الوغ باش نديرهم نيميرو خاصني نستعمل اون اوتر لي او اون اوتر تيب دو ليست اللي هما تنسميهم لي ليست اوردوني. دونك لي ليست اوردوني تنديرو بلاص UL او ال هاد الشكل هذا. نمشيو دابا نديرو ريفريش ونشوفو الريزولت. فوالا دابا ولاو اوردوني من 1 جوسكا 4. سوبوزون حنا بغينا انفيرسيو هاد لي نيميرو، يعني بدا من لو بلو غران جوسكا لو بلو با. اي سوفي انني نرجع لو تاغ UL ديالي او الاو ال ديالي باردون، نديرو اسباس ونكتبو ريفرسد.
نمشيو لاباج ديالنا نديرو ريفريش. لاحظوا معايا غي انفيرسي ليا لي نيميرو. باغ كونط لو كونتوني تيبقى كوميلي. اللي هو تيدير هو انه تي انفيرسي هاد لي نيميرو. نحيدو هاد ريفرسد. الوغ تصوروا معايا عاوتاني بغيت على بلاصه انني نبدا من لو 1 بغيت نبدا من لو 10 لو 10 11 12 13. دونك هنا يسوفي نرجع الاول ونكليكي وندير ستارت ونقول ليه راه بغيت نبدا مثلا من لو نيميرو 10. دونك لو بروميي اليمون غيعطيه 10 ثاني 11 12 و 13. اي فوالا بهاد الطريقه هادي تنقدو اننا نتحكمو في هاد لي نيميرو. حاجه واحده اخرى مثلا ما بغيتش ندير دي نيميرو عاديين بغيت ندير دي زالفابي يعني بدا ليا من ا بي سي اكسيتيرا. نحيدو دابور هاد ستارت هادي وغادي نستعمل ان اوتر اللي هو سميتو تايب. الوغ تايب وسط غادي ندير ا مينيسكول سيتادير بغيت يدير ليا هاد لي ليست اولا هاد لي زيليمون د لا ليست يكونوا سو فورم دي زالفابي. دونك غيعطي لو بروميي اليمون ا بي سي دي. بغيتهم مثلا او ماجيسكول يسوفي نبدل ا با ماجيسكول ريفريش وغيبدا يدير ليا داكشي او ماجيسكول. مزيان. بارفوا تلقاو بان كاينين دي شيفر رومان. لو ندير مثلا اي ماجيسكول. شوفوا واش غادي يوقع. فوالا هما تيحطوهم ليا سو فورم دي شيفر رومان. ولا بغيت نديرهم مينيسكول نديرهم مينيسكول اي مينيسكول ريفريش. اي فوالا هكذا تنتحكموا فيهم كما بغينا حنايا. جو بونس هادشي راه يكون عجبكم. ولا عجبكم ديروا لايك دعمونا بلايك باش نتحمسوا ونزيدوا نعطيكم اكثر ان شاء الله. اوكي دابا غادي نشوفوا لي تيبل. لي تيبل اي تري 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 امبورطون. دونك غادي نرجع لاباج ديالنا هي هادي. غادي نديرو هنايا ان كومونتير. il suffit انني نجينيري ان تاغ سميتو تيبل على هاد الشكل هذا. وسط تيبل غيكونوا عندي لي رو لي تي ار تيبل رو تي ار. وسط تي ار تيكونوا عندي لي تي دي. الوغ مثلا بغيت ندير 4 ديال لي سيلول. الوغ ندير تي دي فوا 4 وغادي نجينيري. دابا هنايا عندي اون تابل اللي فيها 4 ديال لي سيلول مي اون سول لين. نديرو ان اكزامبل. نرجع وندير هنايا وسط لو كونتوني ديال تي دي ندير فيها واحد لوغيم ديال 3 مو. اوكي نمشيو نفيزواليزيو لو ريزولتا في النافيغاتور. ريفريش شوفوا الريزولت. فوالا عندي اون تابل هي فيها 4 ديال لي سيلول. مزيان. دونك الا بغيتو يكونوا عندي بزاف ديال لي لين il suffit انني ندوبليكي اولا نخدم على لي تي ار. لي تي ار هما لي رو لي لين. كولي. الوغ نمشيو نشوفوا دابا ريزولتا. هاهما عندي دابا ان تابلو على اون تابل اللي فيها 4 ديال لي لين و 4 ديال لي كولون. دونك بحال اون ماتريس 4 4. الوغ لو بروبليم اللي كاين هنايا هو ان ما تنستعملش لا نورم. لا نورم ديال لي تيبل ماشي على هاد الشكل هذا. الوغ غادي ناخد هاد لي تي دي كاملين كوبيي. تيقول لنا بالنسبه لي تيبل خاص ضروري يكون عندي ان هيدر. الوغ غادي ندير تي هيد. وسط تي هيد تيكون عندي تي ار. وسط تي ار عندنا حنايا 4 ديال لي سيلول. دونك غادي ندير تي دي فوا 4. سي بون. دونك نهبط هاد تي دي لتحت وهادو تا هما وهاد تي ار تاهي نهبطها هنايا وهاد لي تي دي نديرو ليهم تابولاسيون باش يتقادو مع هادي اللي كاينه هنايا. دونك هنا غادي ندير مثلا اي تايتل 4 وهذا بالنسبه لتي هيد. دابا لو كونتوني تنديروه هو وسط لو تاغ تي بودي. اوكي وسط تي بودي تيكون عندي داك لو كونتوني ديالنا. وكاين ان اوتر تاغ اللي هو تي فوت حتى هو تيكون عنده اون سول لين يعني تي ار وسطها لي تي دي. الوغ نشوفوا دابا الريزولت ديال هاد لو طابلو كيفاش داير. فوالا لاحظوا معايا هذه هي التي هيد الرو ديال تي هيد الاولى اللي فيها التايتل وهذه تي بودي وفيها هاد لي تي ار ووسط لي تي ار تنديرو لي تي دي. الوغ غير باش نرجع
نسيت وغلطت في واحد القضيه، هو هنايا ما تنديروش لي تي دي، تنديرو لي تي اش باردون حيت تي هيد. دونك هنا غادي نجينيري لي تي اش فوا دونك لو كونتوني غادي نديرو فيه تايتل دولار باش يجينيرالي داك النيميرو اوتوماتيكمون، و غادي ميتوبلي لو تو فوا 4. فوالا دونك دابا غادي تلاحظوا معايا كاين واحد لا ديفيرونس. انا علاش رديت البال لانه هاد لي تيتر ما طلعوهمش ليا اون غرا، داكشي علاش شكيت. فوالا دابا تيطلعهم اون غرا اون فوا تنديرو لو تي هيد وسطو لو تي ار وسطها لي تي اش، هادو تيكونوا هما لون تيت ديال التابلو اولا ديال لا تابل، و اوتوماتيكمون هاد لو كونتوني تيديرو اون غرا. باغ كونط البادي تيكون مكتوب بطريقه عاديه. إلا جينا دابا النافيغاتور إفيكتيمون تتبان سو فورم دون تابل، ولكن لي لين و لي كولون ما كاينينش ما تيبانوش. الوغ باش يبدا يبانو لينا مزيان إي سوفي أنني نمشي لو تاغ تيبل وغادي نزيد واحد لا تريبو سميتو بوردر. بوردر ونعطيه مثلا ان بوردور ديال 1. شحال ما كبر هاد لو بوردور شحال ما تكبرو ولا تكبر لا طاي ديال هادوك لي لين تيكونوا فيرتيكو اي اوريزونتو. الوغ ريفريش فوالا هو دا تتبان لينا دابا لا طابل كيما بغيناها حنايا. اوكي دونك دابا غادي ندوزو ان شاء الله نشوفو لا بارتي فورمولير في HTML. لو فورمولير تيبدا بلو تاغ فورم. دونك غادي نهبطو لتحت و نجيو هنايا دونك نديرو لو كومونتير. الوغ اي فورمولير تيبدا بلو تاغ فورم. هاد لو تاغ فورم فيه اكسيون و فيه لا ميثود. بون بور لو مومون حنا ما غاديش نستعملو هادشي ديال لاكسيون و ديال الميثود، غادي نشوفو ان شاء الله في دي توتو ديال دوطخ لونغاج اولا دوطخ فريمورك. اللي تيهمنا دابا هو لو تاغ فورم. وسط لو تاغ فورم تتكون عندي اون ديفيزيون، ووسط هاد لا ديفيزيون تيكون عندي لابيل اي اوسي تيكون عندي واحد الانبوت. الوغ شنو هو الانبوت؟ حنا غادي نتعرفوا على الانبوت شنو هو. اول انبوت تيكون عندنا هو انبوت دو تيب تكست، واللابيل تنديرو فيه لا ديسكريبسيون ديال هاد الانبوت. اكوا سير مثلا بور رومبلير لو نون كتب هنايا فوتر نون. الوغ نمشيو نشوفو الريزولتا. ريفريش نهبطو لتحت وغنلقاو افيكتيمون عندي فوتر نون وعندي الانبوت. الانبوت هو واحد لو شون كي نو بيرمي دونتري اون انفورماسيون. هادي الانبوت هو باش يمكن ليا نريكوبيري اون انفورماسيون، مثلا هو لو نون ديال لا بيرسون. زون دو تكست بيان سور. الوغ نشوفو حاجه وحده اخرى، غادي ندوبليكي هاد لا لين وندير هنايا مثلا ادريس. والادريس ما غاديش تقدني الانبوت، دونك غادي نستعمل واحد لو تاغ واحد اخر سميتو تكست اريا. تكست اريا هو ان تاغ اللي كيمكنني انني يكون عندي بليزيور لين و بليزيور كولون. دونك اجي نشوفو ريزولتا. ريفريش نهبطو لتحت فوالا. دونك يمكن ليا دابا نكتب ان كونتوني اللي يكون فيه بليزيور لين و بليزيور كولون، ماشي بحال انبوت دو تيب تكست. لا ليست دي رولونت. لا ليست دي رولونت تنكتبوها على هاد الشكل هذا سيليكت، وسط سيليكت تيكونوا عندي لي زوبسيون. الوغ ندير اوبشن فوا 3. الوغ ندير هنايا كونتاكت، c'est-à-dire que هاد لا بيرسون اللي غيعمر الفورمولير غيخلي لو نون ديالو لو نون كومبلي، غيخلي لادريس ويخلي لا ميثود دو كونتاكت. يعني كيفاش يمكن لينا نتصلوا به، واش نتصلوا به فيا ان اس ام اس او لا فيا تليفون او لا باغ ميل. ايوا شوفوا معايا كيفاش غادي تبان الريزولتا. ريفريش وهي ولات عندي هنايا اون ليست رولونت اللي فيها لي زيليمون اللي هما لي زوبسيون ديال لا ليست ولا ديال السيليكت. هادي دابا ميمكنليش نسيليكسيوني اكثر من ان اليمون. باغ كونطخ الا بغيت نسيليكسيوني بليزيور اليمون il suffit نجي هنايا للسيليكت ونكتب ليه ملتيبل. شوفوا معايا كي غادي تبدل هاد لا ليست فوالا. دونك تتولي على هاد الشكل هذا، وبالتالي كيفاش يمكن ليا نسيليكسيوني بليزيور.
غادي نسيليكسيوني لو بروميير élément ومن بعد غنكليكي على كونترول ونبقى مورك الكونترول ونكليكي على الدوزيام élément. بهاد الطريقه سيليكسيوني دو éléments ولينا كونديسيون ونزيد هاد لاتريبو في سيليكت ملتيبل. الا حيدتها تيمكن ليا ندير لو شوا ديال ان سول élément. شنو الحوايج اللي اخرين اللي كاينين؟ مثلا دي تشيك بوكس. دونك ندير هنايا اون ديفيزيون ووسط لا ديفيزيون ندير لابيل نكتب مثلا سبسكرايب. ما تنساوش تابوناو في لاشين اوكي باش يوصلكم ان شاء الله جديد. الوغ سبسكرايب وندير هنايا تشيك بوكس انبوت. لو تيب غيكون هو تشيك بوكس اوكي. دونك نشوفو كومون سا مارش كيفاش غادي يبان هاد تشيك بوكس. نهبطو لتحت فوالا تيبدا يبان على هاد الشكل هذا. وكاينين اوسي لي راديو بوطون. لي راديو بوطون تا هما دو لا ميم مانيير. نكري واحد لا ديفيزيون ووسط لا ديفيزيون يكون عندي ان انبوت دو تيب راديو بوطون. دونك ندير دو بوين راديو فوالا. نقدر يكونوا عندي بليزيور راديو بوطون. الاولاني نكتب وحده فمال والثاني فميل. دابا اللي تيهمنا هو نعرفوا لي تاغ اللي كاينين عندنا في HTML سورتو في الفورمولير. دونك هذا هو الراديو بوطون. جو كليك هنايا جو كليك هنايا. لو بروبليم دابا تيسيليكسيوني عندي بجوج. نورمالمون ملي تنستعمل راديو بوطون سيتادير خاصني نسيليكسيوني واحد من لي دو. الوغ باش نديرو هاد القضيه هادي انا خاص لو نيم يكونوا عندي بجوجهم افيك لو ميم نيم. هذا نسميه هكذا. دونك دابا غادي نمشي ندير ريفريش غيعطيني لو شوا ديال ان سول اليمون حيت عندهم لو ميم نون. صافي هذا هو لو رول ديال راديو بوطون ونسيليكسيوني ان سول اليمون بارمي بليزيور. دابا اجيو معايا الا درنا ريفريش اشنو غادي نلقى بان حتى شي واحد ما سيليكسيوني. مي باغ كونط بعض المرات تنبغي نسيليكسيوني واحد من هاد لي دو اولا واحد من هاد لي راديو بوطون باغ ديفو. يعني يكون يا اما المال يا اما الفيميل سيليكسيوني باغ ديفو. الوغ فهاد لوكا هذا il suffit غادي نرجع لواحد من هاد لي زينبوت ديال راديو بوطون ونديكلاري فيه واحد لاتريبيو سميتو تشيكد. يعني غيتخاد اولا غيتشيكا اوتوماتيكمون. الوغ تشيكد. دابا غنمشي ندير ريفريش وغنلقاو ايفيكتيفمون المال تشيكي باغ ديفو اوكي. الا بغينا نديرو لا ميم شوز بالنسبه للكونتاكت غادي ندير اولا غادي نرجع لوبسيون اللي بغيتو يكون سيليكسيوني وغنقول ليه هنايا سيليكتد. سيليكتد اللي هو التيل اوتوماتيكمون غادي نلقى التيل سيليكسيوني. فوالا مزيان. غادي نرجع بكم عاوتاني الانبوت اللي تعرفنا على كاع لي زيليمون. غنرجع لكم دابا الانبوت وغادي ندوبليكي هاد لا ديفيزيون باش نوريكم راه كاينين دي تروك في HTML5 اللي هما زايدين. اول حاجه مثلا بغيت ندير فوتر دات دو نيسونس. علاش؟ لان كاين دابا عندي واحد لو تيب سميتو ديتس يعني لا دات. شوفوا معايا هاد لو تيب دات اشنو فيه. اون فوا جو كليك هنايا تعطيني كالندر وممكن ليا نسيليكسيوني لو موا نسيليكسيوني لاني اي لو جور بواحد الكالندري. شحال هادي باش نديرو الكالندري خاصنا ضروري ما نخدمو بجافا سكريبت ولا جي كويري نقلبو على شي ليبراري مثلا بحال دات بيكر اكسيتيرا. دونك دابا ولا دابا لي نافيغاتور هما اوتوماتيكمون تيجينيريو هاد لي كالندري. باغ كونطخ هاد لو تيب دات راه فيه بليزيور تيب. كاينه اوسي حتى الايميل باش ياخذ لكم كونسيديراسيون كو هاد الشخص يكون فيه ان ايميل. كاين تيل كاين URL كاينين دوطر اوكي. كاينه لا ليست لونغ. il suffit انكم دابا عرفتو كومون سا مارش عرفتو لو تيب انه يلعب دور كبير بالنسبه للانبوت. غادي نزيد لكم ان اوتر اللي هو لو بوطون. كاين ان انبوت دو تيب بوتن. الوغ انبوت دو تيب بوتن على هاد الشكل هذا. الفاليو هو لو تيتر ديال لو بوطون. مثلا نكتب هنايا بوتن ولا نكتب ماي بوتن باش نبان لكم مزيان.
Alors نديرو دابا ريفريش. شوفوا بان غيتزاد عندي ان بوطون لتحت والفاليو هي اللابيل ديال لو بوطون. مزيان. الوغ سوا نكتبوه بالطريقه هادي سوا نكتبوه بطريقه واحده اخرى اللي هو كاين عندي ان نوفو تاغ سميتو بوتن ووسطو اولا لا فالور اللي غادي تكون هي هادي. بغيت نكتب فيه ماي سكند بوتن. حتى هو بيان سور راه فيه دي تيب مي غنشوفوه دابور كيفاش داير. غيبان لكم راه بنفس الطريقه باش يبان له لو بروميي. الوغ لاحظوا معايا ملي تنكليكي على لو بروميي بوطون ما تيوقع حتى شي حاجه، ولكن ملي تنكليكي على لو دوزيام بوطون اش تيوقع؟ تيدير ريفريش لا باج اولا تنسميو حنايا سابميت. دونك باش نفهموا هاد القضيه مزيان حتى الاول الا بغينا نردوه يولي سابميت يعني اش تيدير؟ يعني تي انفويي هاد لي زيليمون اللي كاين عندي في هاد الفورمولير اولا لي دوني رومبلي فيا لي زينبوت ديال الفورمولير. دونك يسوفي ندير هنايا سابميت. هذا سي ان تيب ديال لا سوميسيون دي دوني. دونك الا درت دابا ريفريش وكليكيت على لو بروميي بوطون تا هو غيدير ليا لا ميم شوز. اوكي ولا تيدير ليا لا سوميسيون ديال لي دوني. فين تيدير لا سوميسيون ديال لي دوني؟ تيديرهم فيغ هذاك الشيء اللي غيكون وسط لاتريبو اكشن اكسيون. هنايا مثلا نقول لي انفويي لي لي انفورماسيون فيغ https ولا http google.com. نتوما لاحظوا معايا ملي غنكليك على سابميت اش غادي يوقع؟ غيدير ليا لا سوميسيون ديال لي دوني اللي كاين عندي في الفورمولير فيغ داك اليو ار ال اولا داك لو شومان عطيتو. هو اوتوماتيكمون غادي يمشي لجوجل. اللي خاصكم تعرفوا هو او نيفو ديال الفورمولير عندي لاكسيون وعندي لا ميثود. لا ميثود سوا تتكون get سوا post. اوكي سوا get سوا post. post c'est-à-dire que les éléments remplis via le formulaire غادي تنفوياو كاشي en header. par contre الا درنا get غادي يدوزو لينا هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين عندي au niveau ديال هاد لي زينبوت اولا لي زيليمون دو فورمولير في لو فورمولير باش نتيستيو هادشي مزيان. الوغ كل انبوت نعطيه نيم. مثلا هنا نقول ليه نو والثاني نكتب فيه في النيم نديرو دات نيسونس. وبالنسبه للتكست اريا ها هو عندي هنايا نيم ندير ادريس. كونتاكت تا هو نكتب هنايا كونتاكت. وبالنسبه للسبسكرايب تايب ندير هنايا سبسكرايب. بالنسبه لي راديو بوطون هنايا اشنو غادي نديرو مثلا فاليو. نكتب ما نعطيه لا فالور 1 والفيميل نعطيوها لا فالور نعطيوها لا فالور 2. يلا اجو دابا من نديرو لا سوميسيون اش نشوفو واش غادي يوقع. نرجعو ونديرو ريفريش غادي لنا لا سوميسيون vers google.com ou via la méthode post. On a dit la méthode post, on peut pas l'utiliser avec l'URL de Google. مزيان دابا جوجل يمكن لينا ندوزو ليه بالجيت. الوغ الا درت هنايا جيت او من الاحسن ديما نكتبوها او ماجيسكول اش غادي يوقع؟ غيترو ديريجا فيغ google.com وغياخد لي فالور اللي كاينين عندي او نيفو دو الفورمولير وغيدوزهم في اليو ار ال. الوغ باش نتيستيو مزيان هادشي هذا غادي نرجع لو فورمولير ديالنا نديرو ليه ريفريش ونعمر هاد لي زانفورماسيون. دونك ندير محمد ابراهيم نديرو لا دات دو نيسونس نديرو هنايا اون ادريس تليفون هو ديجا بار ديفو سبسكرايب وين تابونا اي مال. غادي نكليك على بوتن لاحظوا معايا اش وقع ترو ديريجا فيغ جوجل ودوز ليا لي زاتريبيو ديالي كل اتريبيو تعرفوا بالنيم ديالو وها لا فالور اللي كانت مكتوبه فيه مثلا لو نو ابراهيم محمد ابراهيم دات دو نيسونس هاي لا دات دو نيسونس سيليكسيوني لادريس الكونتاكت لو سكس اكسيتيرا سبسكرايب يعني كليكيت على سبسكرايب.
الوغ قبل ما نساليو هاد لا فيديو بغيت نوريكم واحد الحاجه واحده اخرى اولا واحد لو تيب واحد اخر ديال لي بوطون. غادي نرجع لاباج ديالنا هي هادي وغادي نزيد هنايا نوتر بوطون سوا انبوت سوا بوتن اللي بغينا. دونك ندير انايا بوتن دو تيب روسيت. الوغ غادي نشوفوا معايا اش تيوقع. غنكتب هنايا انولي اولا كانسل. اشنو هو الدور ديال هاد الفورم ديال هاد لو بوطون؟ شوفوا معايا هنايا مثلا كنت عمرت هاد لو فورمولير. اوكي عمرت لو فورمولير درت فيه هنايا دي زانفورماسيون لادريس اكسيتيرا تيل سبسكرايب وفي الاخر بان ليا بان هادشي كاع اللي عمرت ايروني ولا خاصهم يتبدل هاد لي زانفورماسيون. ولا كنت بغيت نبدل مثلا غير شون باغ شون ماشي مشكل، مي الا بغيت نخوي لا ماجوريتي ديال هاد لي زانفورماسيون كليكي على كانسل. هاد الروسيت ترجع ليا لو كونتوني كلين يعني ازيرو، ما تتبقى فيه حتى شي انفورماسيون في لي زينبوت ديال الفورمولير. اوكي دونك الا كنت كاتب شي حاجه وكليكيت على كانسل تيخواو كاع هاد لي زاتريبيو ديال هاد لي زيليمون اللي كاين عندي في لو فورمولير. الوغ سوبوزون كليكيت هنايا على سبسكرايب على فيميل ودرت ان نو ريسيت، لاحظ معايا تيرجع تشيكت و سبسكرايب تتبقاش كلشي وهاد لي زينبوت على تكست اريا تيخواو دون فاسون اوتوماتيك. حاجه وحده اخرى قبل ما نسالي عاوتاني. الوغ سوبوزون بغيت نكليكي على اولا بغيت نعمر هاد الانبوت، خاصني ضروري ما نجي نكليكي على الانبوت. انا سوبوزون بغيت لي اللابيل الانبوت سيتادير اون فوا جو سيليكسيون او جو كليك سور لابيل اوتوماتيكمون دار الفوكس اولا يتسيليكسيونا البلاصه اللي بغيت نكتب فيها. الوغ باش نديرو هاد القضيه هادي خاصني لي لابيل معاياش مع الانبوت. باش ليو لاحظوا معايا في اللابيل كاين عندنا واحد لاتريبيو سميتو فور. الوغ يسوفي هنايا لهاد الانبوت نجي ندير ليه ان اي دي، وهاد الاي دي خصكم تعرفوا بان كاع لي زيليمون ديال لاباج الاي دي ديالو خصو يكون اونيك، يعني شاك اليمون عطيتي ان اي دي خصو يكون اونيك ما يكونش تيتعاود. دونك الاي دي غادي نديرو هنايا هو نو وغنلي هاد اللابيل الفور مع الاي دي ديال الانبوت. دونك غادي نجي لو نو اللي كاتب انايا في الاي دي غادي نكتبوه هنايا في الفور وبالتالي تنكون ليت اللابيل مع الانبوت. دونك دابا اون فوا غادي ندير ريفريش، شوفوا اون فوا غادي نكليكي على اللابيل ديال هاد الانبوت غيتسيليكسيوني دار لي الفوكس اوتوماتيكمون. فوالا لاحظوا شي باغ كونط لي زوطخ لا. علاش؟ لانه ما درناش ليهم لا ليزون ما بين الفور ديال اللابيل و الاي دي ديال الانبوت. نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان هادشي هذا اللي تعلمنا في هاد الدرس اولا في هاد لا فيديو اللي شفنا بلان دو شوز. حاولوا تبراتيكيو هادشي كامل تعاودوه، خاصكم تشدوا هادشي هذا راه سي تري امبورطون باش ان شاء الله توليو دي سوبر ديفلوبر ويب. الا عجبتكم لا فيديو دعمونا بلايك، واللي باقي ما تابوناش يتابونا باش يوصلوا ان شاء الله جديد. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.